السلام عليكم اسويت ما نهارا كاش نتشارك خرج نتقطو طاس بحال الطاس قطون عادي ميت الصباح يقوتي عشير احنجان جيت مطايا شتك خاص نطاو عشي بطواح نزيلي كولي روخنا نهار خصها تقد اوبليجا تقد ناسا كاش نتشارك قطو عادي واتي بويا تسقتي صادي شنا قلتي حنجان غو عشي تعجبني نحن طاوينو قطويا فانتي ديكي ديال اسويت ما الطريقه النص بسم الله غاري اثنين تقدو حين دانون وان عما خت نسوان تقدو حتى ثقمانيت كسخزيس دانون عما خزيس اثنين نتقدو حين نفارينا عما مليح قد قخنتك فنجار باش زعما حاجه نوني قيخ تقدو حتى السكواوات كمير غاري تقدو حتى دانون برا السكوا ايش تقدو حتى نيجي خوا هذا خز شتا شمرات شت عادي قاد غاري المقدار نسنتقع كيف تواران غاري 3 متجارين تشيخت فاني تشيخت نالزا نيكسوفان غاتو شوت نمرح بسم الله هذيك 3 متجارين دي كيناث ديال سالادير هذا سكريش تقدو حتى السكوا على حسب الذوق سويت ما خصها تقدو حتى وزين خصنا تقدو حين نشكي تقدو حتى سيدايني دجاج ديك كراميل سيدايني دجاج تقدو حتى طعم مخشا صافي اتخاوض مليح خصها تخاوضن حتى ليفسي السكرني حيت ما ريقيم السكرني تحبه تستكاتوني تستزغي وتريبو تصفحانت روخا هذا اتكرامين حتى ليفسي السكر مروغاش ندبو ماشي 3 سنتيم معليش كنت غير سوفوس نشد سوفوس فوس حيت غاري فوسي تقسايه اي غاري الماشينه اللي غاصها تكرس ماشينه حيت فوسو زما ازاس كير حيت فوسي قصح صافي نداغ دي سقطو حتى ندانون نداخ دايس زجت ني ايوا صافي اتحايخ مليح تحري حتى دي فسي غتخاول مره ويا تخاول مليح افارا نقيخ هذه حما باش نقصخ ديك هذه حما ماكسيموم باش نقصخ من بعد على حساب قطو عادي وتيويبو شي حاجه التسقطي صادي وصافي يتفطى مقرنت قطو تمغا مي وديس والو داس غير حاجه حوايجي غنخدي تاع ناتورالي غنخدي لي زيت نتيجه قط نتغنغ فارينا نيغي خديت شيغت نالزا يكسوفن دايس 11 غرام راه غاش نتنين 16 معليش قلت سنين 16 غرام شميه تري غاري 2 16 تيكتس كلشي خمتري غاري 11 تيكتس كلشي مي بون 2 16 تفوت شويه توفخ نانيت ايوا غاري طبسيني وين الدجاج دهنا خت مره حيت قطويا الصباح طاس صبحات تواسي الدجاج تعجبني ديك خدايسن قطو حيت السرسيق نشايه الطاس قطو نديرو سورتو مالا ديس لا كريم دايس وترسقشا كي خشفت نزجت نيخ الزبده من تخسنت نيخ شي غوض نيخ كنت سميت تخسنت فارغ دايس الخليط ني مره على زدنا فارغ الخليط ني هاد السيجور على حساب الطبسي باش ويتي نجي تموزعتي نجي تزات هاد السيجور افارن اللي جا تحمير تجي حماه روخا افارن تسوي 160 تجي 160 وصافي باش يدك الكولور دوغي الكولور داز كواغي الصباح باش بدا يتحرق ايوا باش سقاندي كسختيد اي خص فارغ اشفي حتى حما خص فارغ اشفي ناتور خص انت سقنت باش سقان تشيكولا ني تكنا مني حنجان كشفايين هذا تفارغه نخني سكويك نخمي تخسنت نشقي حتى من ناتوري توسطاس سبحان الله تصميني سنتعجبي ثاوينو صافي تشك خمار فاشاطه اداني خارج نوزين ركاس نشفي على حسب شتا الزون تسكو تاع الزون توفى الطاس نختا الزون شويه وها نشقي توفى ني دجاج توز الصباح ركاس دوزين نشفي دايس شتي اخذت فارغ خزين نانيت نركاس نشفي حيت قطويه الصباح الطاس سويت ما سوني كيش نتي تشاركي كيخت ويسرت روخ نتوراوين كنا تقطاوينو بيطاوح نوع الشزيلي كل قنايه خصها تافن تا قماني تشنطي تتن ميا عزيلي كل اني يرجع طاح غا الشيخ ستفخ وجد ذايت انا صافي قتاش تكخ كيخ ركاسو الشفاي ذا صماد غير دي كونجيلاتور تاع رامي صمد مليح هذا صفارخ الشيخ تن لا شونتيي
أقدحيني تجي بيتين تزيات تونا تقد شونتيي تزياتين تزيات بواسون تزيات مواتي الناس ما شق السخط عجباية تعجي بيت تفختامين ويتعكر شات تفخت اي تقخت تميلونجي خدايس تعجباية نعصبها ميني صاكر حيت توارنت تسيد نيشان دايسي جوضا وماشينا روخا حريق سي جوضا وتوارنت كسغاس جوضا جي غاسي جوضا اسناني ضانا ماشينين ايوا شا تعجبايا خامين باش دغيا ديالي دي تقدو حتى تحصى يتاري دغيان او بلوس ويت سيحشا ايوا السريختي دامين قيم تحارين مترش في ذا صمضت دغيا تاريت توارنت باش توري وريد ما شاء الله دوزت الصباح درو بدات كنت شفايدي قذفر باش هذه صمضطاس روخا قطوي ناري اختارني بيرادي كونجيلاتور ماني غاري يثفر ارامي تصمض كسختيد اخس فارغ لا شونتيي لا كريمين اجي شويه تقدو حتى باش زدت تسوق من بعد شنجدرو تيجي خويا باش الكريميكا زدت تسوق ماشي ضروري نتا مني زعما وسط كنت تفرنت قاعه عاده خاص تفرنت من تخصن الشيكولا نيخ تسقن كراميل نيخ ميتا زونت نشغاري كراميل كوم جست واش دخت جغاري اي غاست مامي اثنين تفاحت نسيني تعجبني ثاوينون بس الشيكولا كراميل ني دايس تيبث ام كراميل نيسلي تمنزان ديال مع حسن زيتني تمنزان ديال المغازا كيخ دايس باش سقان الشيكولاته شمرات شيكولا بلون كيخ دايس لا كريم دايس تصن حوايج يتوز تصبح الطاس لا غوسات نسقتنا سويت ما سواد داي فيديو مرات خصنت فيديوهات نسواد داي نسادو فيديوهات هذه تفنت كراميل ني كيخ الشيكولاته شمراتش الصباح روخا تخزايس تقيخ دي النبيره زعما تقعدي 15 يوم تشهر ماكسيموم ديال النبيره ينش دغيا نقطاي حيت تقختي حنجان تقراس نتزاس قطوي حنجان تعجب سن السنقاس خدي السكر غاتو يتكخت شنجي غاتو هاد السيجور الشونتيين هاد السيجور سيناتينات من السخامين مره باش هيد يسقع نيشان باش مي خاصها فارغ كراميل تاس نيشان وشويه تسيج محفوظ تسي حفاظ استهواء تشتي كراميل يقات سفسيخت شويه باش تاس شويه ليكيد وتحميشه وتخصص تريبو تحمى باش تفسي لا شونتيي حيت لا شونتيي تفسي سرحمو لا كريمين تشمرات تفسي سرحمو صافي قختي مره خاص وخا كمل خلا باش تسقن كراميلينو خصها تسوج تخناني تعاود برمي ما تقضيش تزيد السوجه خصنانيت صافي هاد السيجور روخا خاص شويه السيجور ما خاص كطانت كراميل كطانت على حسب ما مشتيناش توين وهي قيمن الكراميل عكس خويا كنت ناني نهار ناس تدخ من بعد صافي خاص السيجور مره كراميلين سكوشي باش تيجور خينات خلا كريم باش تيتعذر ديك ديكوراسيون ذا سبحان غرانت سيجوحت مرة على سيجوحت روخا عماخ باش سقن لابوش سمانه يقي من لا كريم هذا سكر قات غير دايس دروست لا شونتيي جيجن ميكا قات روخا ازس كختي تشاري ديني نامين باش ايدس نتشاري ديال تسبحانين تسمى شنو ملفي تزد فخي ميتري تقمم تزد فخي تعذر تصمات صافي غتزوق خميس الشعر ديالي لا كريم مره ميرسي سكنت شيكولاته بلون غير شيكولا شفاين شيكولاته شمرات شيكولاته بارشات زعما سكنت مين زيس مره على حساب من غاشنت على حساب الفكره شنتي واش تجي في الشنت قاش تسويت ما اجي غاش تكشو تمو شاز السيجور باش هذيك فورمان ميلفوي ديكوراسيون ميلفوي الصباح تمني ان شاء الله داكم يعجب ما يعجبكم ويتمشى كما يجام فيديو
جميلة بوس بلو يبارطاجي فيديوهات نوخ الأصدقاء نوم قاعيت ما سويت مع عافاكم رنشي سويت مع رجل القناة مرات بارطاجي فيديوهات نسنت قادر خني سويت ما يثني غاري نوما التليفون دي التليفون قاس قادر سنتنت باش هكا بارطاجي صافي نقدروا خاطر سويت مع النيفيرا شتك خمني جو في دي كونجيلاتور هذا ستك ساعات تتكس خمره واش نتو بلاصه دي كونجيلاتور جنت غير النيفيرا نورمال وصافي 2 ساعتين صافي تصمد روحك سختيد كسختيد باش نتي تسمرخ اش دي تقدمخ اش دي تسمرخ ممشي داي توسات وسيد سبحان الطاس ما شاء الله توستا سبحان تمني خراك نيت سويت ما يثما داكم يعجب صافي قصت على حساب مش سقنا على حساب مش تازو سكنت اما صومي تازو انت تكنت نقراني خدام مزيان ديك السنين دا صغير كنت قصختوها مو هانش عادي فوالا تقصتي ما سامامين فوالا اي صافي قصرتي دوزت الصباح صافي غنشري جن سباتول باش تزتي تكسر جن سباتولا باش اي تعذرتي تكسر غادي تكسر دير وسط باش تزانت ممشي ثقيله وثرسي قشايت دوزت الصباح الطاس دوزت الشنا فوالا هذا سكخ امين تتشتيخ سي اوبليجي تيد ميدير سوفوس فوالا صافي كسختيد تفرنت مشي توسا ولا كتني تضوب كما شنو لي بونج تضبط الطاس ينش غيراس دروست لا شونتيي ما خصس كنت دوبل كنتاس دوبل لا شونتيي شامين تي توسايد تريد توسايد تصبحان الطاس شاكي غاس انا شتوين وما خصس كنت 2 كيسان لا شونتيي كنت 2 كيسان باش تري خني ميتا كنت اتصمدت فتصمد الطاس تفيخ في نص شتي الطاس عاود كيف شنا تعجبها يمين تورنت نهاراني غاس كرامين انكو شامين تزات وصافي تورنت مش حات شنا تعجبها ما شاء الله الصباح ماما الى انيفرسير ني خامو بنا ميوز دغاس حد نخت الصباح شو غاد غاس ندي حد جان هو عشي تعجبها سني غوتي وتوبو شي حاجه تمقراط برمي ما قلت زي سانجش تقادا سداني حيت وثي زيد شا سنقص غاس دي السكر صغير اخر كعاملين غاس تشنج امين اي دوست الصباح يا ربي تمني هذاكم يعجبني ان شاء الله قاعه مديكم تكخيت ما سويت ماريفيا ويتتم شاج جماي لو بوس بلو جماي جام ماري عجبكم عمد مخل الجرس باش تابوني غا فيديوهاتينو تزارم هذاكم تافيشين قاعه من ماكي خذي دي تليفون نوام دي سابوني ولا وسخ مش سقان لقيتني تزق وختني سوداي اي ما سويت ما تمني هذاكم يعجبهم مني خاف ورا تنوني ان شاء الله فيديو تنوني جديد ان شاء الله بسلامه.